ياسمين. نعم سردار، شو بك؟ شو وين أمي؟ أمي راحت عند أم محمد. طيب ياسمين والله العظيم عيب عليك، أنا أخوكي لك لحد الآن ما زبطتي لي حبيبة. طيب يا أخي شو بيطلع بإيدي أنا يعني؟ شو أعمل أنا؟ إذا أنت شاب وما عارف تزبط حالك، شاب وما عم بيطلعوا بوشي، والحل يعني لازم يكون في مساعد، أنت لازم تساعديني، لازم تزبطي لي حبيبة. حدا قال لك شيء أنا أم محمد المغربية لجلب الحبيبة؟ لا إله إلا الله، ما عم بقول أنت أم محمد المغربية لجلب الحبيبة، بس أنت اعملي لك حركة يعني. طيب ليك عندي فكرة كثير حلوة، شو رأيك هلا نطلع على الحديقة، وإذا مرت لنا شي صديقة أو شي بنت بحاول أطبق لك إياها، موافق؟ إيه ها يقبرني اللي خلقك، هي الفكرة الحلوة. معناتها فورا ليك رح أظبط حالي وأكون أنيق شوي كرمال نطلع على الحديقة. خلص معناتها قوم جهز حالك أنت مشان تعرف أختك قديش حنونة، لك والله العظيم بعرف الأخت حنونة. لك يا أخي مين قال الأخت مو حنونة؟ حنونة حنونة، بتدير بالها على أمها وبتدير بالها على أبوها وبتدير بالها على البيت وبتطبخ للعيلة، يعني أنت حنونة يقبرني اللي خلقك. ليك رح أظبط حالي فورا أنا لوقت ما حضرتك أنت تزبطي لي أمورك، لوقت ما أنا أطبق غرفتي ونطلع على الحديقة. شكلي حالك يلا يلا. ياسمين أنا صرت جاهز. لك يخرب بيت سنتك ما أسرعك، لك لسه ماني تاركتك دقايق، شو صار لك؟ لك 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 يا أختي أنا سريع كثير، يلا امشي. يا ماما من امتى كنت سريع انت؟ لكن هذا هو جنس ادم، بس يسمع بالبنات او بس يسمع بالنسوان فورا بيصير مثل الصاروخ. امشي بسرعة خبر امشي، عم تطلع بالنسوان شو بدك منن قلي، والله اللي ما بيحب النسوان الله يبعث له هلي. عارفين باب مفتوح. ياسمين، سردار، ليش عارفين باب مفتوح لك ولادي؟ سردار، ياسمين، تركين البيت مفتوح ورايحين. ليه؟ كأنه في شيء مختلف في البيت. وين اختفوا؟ حرامي داخل على بيتنا. أنا انسرقت يا عالم يا ناس، ام سردار انسرقت. التليفون لك الجزدان فيه الحيلة والفتيلة. يا ربي أبو سردار أيام دي. الله يخرب بيت سيرتكم يا سردار يا ياسمين. رايحين تاركين بيت مفتوح. مبسوط يا ابن الكلاب؟ خير اني شفتك معصبة؟ ليش معصبة؟ ولك دخل حرامي سرقنا. لك والله ابوك ليوم ايامتي. شو؟ حرامي دخل على بيتنا؟ ولك ياسمين بسرعة.